السلام عليكم خوت، غبرنا عليكم شحال ما صورنا لكم شي فيديو. هي مع الخدمة والعواشر ديال رمضان كانت الدنيا شوية عامره، داكشي علاش ما كناش كنصوروا لكم. اليوم جبنا نصوروا معكم واحد ثلاثة زواقات ديال الحرير فولار، زواقات جداد. كاينه هاد الزواقه هادي ديال ارض سوا، ها هي زوميه السمية. نوريكم اللون ديالهم ان شاء الله. كاين هاد الكحل، هادو لوان جداد يلا داخلين، زواقات تا هما راهم جداد، ان شاء الله يعجبوكم. اللوان متماشيين مع بعضهم. هادي الزواقه الاولى، ها هي الزواقه الثانية، هي هادي. مازال كاين ان شاء الله شي موديلات من هنا لغدا ان شاء الله نعاودو نصورو لكم شي فيديو واحد اخر. داخل ال crêpe étoile مزوق، داخله الفولاره ماليزيه حتى هي، داخل الشال مصر، كاين المزوق وال dégradé، كاين ال crêpe strass حتى هو داخلين فيه زواقات جداد، ال crêpe simple الخلاص هذاك راه موجود ديما. داخله شي سلعه ديال الامارات، كاين lamé شالو الفولار، وكاين النمر هذاك الكحل والباج ديالو حتى هو راه كاين دابا متوفر عندنا حاليا. كاينه الفولار دياقوت حتى هي راه داخله فيها واحد 3 الزواقات جداد ان شاء الله. هادشي كامل غادي نصوروه لكم. وكاين ليكرا كبيرة maxi حتى هي فيها في الطول متر وثمانين، العرض فيه متر فيه 80 سنتيم. اللوان راه متوفرين موجود كاملين ان شاء الله، غدا ولا بعدا نصورهم لكم. ما كنصوروش لكم ديما مع الوقت حيت شوية مع الضغط في الخدمة. هاد الفيديوهات كنحاولوا نصوروهم لكم من وقتنا. هذه الزواقه الثالثة، سمحوا لي، هادو هما اللوينات ديال الزواقه الثالثة. ان شاء الله ما نكونوش طولنا عليكم الفيديو. وهذا هو اللون الاخير اللي في الزواقه الثالثة. اليوم صورنا لكم 3 الزواقات، ان شاء الله غدا نصوروا لكم حاجة اخرى. واللي بغى شي حاجة يتواصل معنا في الخاص، غتلقاو النمرة ديالنا في الباج، ومرحبا بكم.